اقول لك عمار، اليوم الشهايد وانا بروح راسب وقضيتها بس فره ودراسة ما ادري بالي مو يم الدراسة. زين اليوم شو خلصني من ابوي ومن محمد؟ ما يدري شو بيك انت، ما ادري وقاضيها فره منا ومنا وقاضيها على الطوبه. والله صدق عمار، انا قضيتها فره وبس طوبة، وهسه خل نروح نستلم الشهايد والله كريم. ماكو شيء قعدت، يلا خلينا نروح للبيت. عمار انا طلعت راسب، زين انا اروح البيت شلون اللي وجهه راح احكي ابوي اقول له راسب؟ يا تعب عليك واطلع راسب؟ روح انت البيت، انا ما اروح، اظل يم المدرسة ما اروح انا، روح انت عمار. ميد بعد بكيفك، انا رايح للبيت، تريد تظل ظل. ها حمد، ايش خيرك قاعد هنا؟ اي والله سجاد قاعد هنا، ما اشوف شهادة كذا محمرة وانا خايف اروح على اهلي.